السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا شباب، اليوم أقدم لكم set جديد، set منوع للأورج 2016. ال set يعمل على أورج 2017. الأصوات اللي موجودة بهذا ال set: صوت الياماها، صوت الناي، صوت القانون، الخشبة، صوت الساز، صوت الكمان، وبعد كم صوت ناي وياه، ورفعت أصوات إضافية أيضا ويا ال set. ال set هذا يشمل 170 إيقاع، 170 إيقاع. لازم جهازك يكون جهاز قوي، جهاز حديث، حتى ال set يشتغل عليه. 170 إيقاع، جميع الإيقاعات بي: الزنة، ال slow، الهوى، الهجع، الربع، الإيقاعات المصرية، الكردية، العربية السورية، الزوري، جميع الإيقاعات بي. ماكو إيقاع ما ضفته بهذا ال set، خليت كل الإيقاعات بهذا ال set. المهم، مثلا أي أغنية تريد تعزفها راح تلقى الإيقاع مالها موجود بهذا ال set. بالنسبة اللي ما يشتغل عندهم ال set، إن شاء الله بعد كم يوم راح أرفع الأصوات وأرفع الإيقاعات كلهن. جميع الأصوات اللي عندي والإيقاعات راح أرفعهن كلهن وضيف بأي set يشتغل على جهازك. عندك هذا صوت الساز موجود به أربعة أصوات، بس هذا الصوت الساز موجود به أربعة أصوات. هذا الصوت الواحد موجود به أربعة أصوات. عندك هاي الخشبة، الصوت مال معزوفة الباخرة، اختاريت هذا الصوت. نفس ما قلت لكم، ال set اذا ما اشتغل على جهازك، ان شاء الله بس اصبر، بعد كم يوم راح ارفع الاصوات اللي عندي والايقاعات كلهن. ملاحظة ثانية، الايقاعات طبعا مو كلهن الي، اكو ايقاعات سحبتهن من سيتات، سحبت هواي ايقاعات من سيتات، تقريبا نص الايقاعات مو الي، بين 50 ايقاع او اكثر مو الي. المهم، اتمنى ال set يعجبكم ان شاء الله، ما اريد اطول عليكم، وانتظروني كم يوم، ان شاء الله بعد ارفع الاصوات كلهن اللي عندي وجميع الايقاعات، وارفع لكم ايضا اللي بكلمة ال pad اثني. ان شاء الله بس انتظروني كم يوم وانا خادم لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.